تمدي ايدك، ما تمديش ايدك. حبيبتي حبيبتي ما تصرخي، لانه انا فيني ودي انت وجوزك ب60 داهية، فاهمه ولا لا؟ ان مش عاجبتك فيني اكلك انت وعشيرتك كلها. يلا برا. okay حثاله. بس حرجع، حرجع تاني على فكرة. يلا روحي حرجع. وريني كيف رح ترجعي. okay حرجع على رجلي يا حبيبتي. اكيد على رجلك، يعني انت عندك سيارة اصلا؟ انتوا بحياتكم شفتوا الخير؟ الحيوان جايب لي إياها هون البيت. مرتي كانت هون؟ والله طالع برا وياها. يلا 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 برا برا. okay stop. ليكي تعالي، مش الحال مش الحال، قعدوا احسن. ليكي تاني مرة كان اضعف من اول مرة، بس ليكي كان في بلشتي مليح، كان احسن في محل انه انا جايب لك ورد وانا ما عندي بصله وكذا وكذا. فهمتي كيف؟ هيدا انت صفا. لا حبيبي مش لإلي صفا، مش انه انت قبلتيها لإلك، ما انا مشكلة قبلتيها انه لإلك، ما عندي مشكلة. اسم الشهر لا حبيبتي هي مغلبط. هاتوا جوزك عم يوزع وين ما كان، انا طلعت لي بين بطاقة، بين البطاقات الزور انا وطالعه، ما بعرف مين بكون هو عطاها لحدا ثاني. okay بهالمعنى انه انت بالمسرح طالعه اجى زهور طلعوا معي، لا والله ايه okay. وبلحظه من اللحظات هيدي هيدا الموضوع كان ممكن يكون وبلحظه من اللحظات وقت كنت ما انت قلتي بصل وما بصل، وبعدين شفتيها اخذت هاي الورقة هون عم تنخيها فيك انت بكل واحد لك روق، متى اخذت هي هيك عم تشمها وتحكيكي، فيك تيجي تقشتيها، هو لإلي جوزي اشتريهم، لا لإلي جيبهم لإلي، لا لإلي، ما انت عم تقولي كذا، تخانوا على الورد، دافع حقهم من دم اولادي، انا احق لإلي، احق اوري بتصير تلميهم، يعني يصير comic حتى في ايه. ولك ما هو شو comic هلا عم تحكي، نحن شو عم نعمل هلأ؟ شو عم نعمل؟ حتى بالخناقه قصدي انا وياها. ايه اكيد كله دائما هيك، دائما دائما، فهمت علي؟ كان ممكن مثلا انه تتخانقوا على الورد، لا لا وقع عم تشمي وردتي، هولي هولي من دم، من عرق جبين عم شيلهم من طريق انا احق فيهم، عيلته احق بالوردات، بزين فيهم صار خليهم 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 وردات وفلي، يلا اطلعوا bye. خلاص؟ ايه خلص الصف، اطلعوا انتم عندكم مين عنده عود؟ انا ما عندي. راح؟ طيب انا ومحمد. اطلعوا اعملوا عود لوحدكم. يلا bye bye bye. ليش ما بعتكم قبل؟ انت استخدمت عودي؟ طيب ما بتجي بتعملوا لوحدكم انتم. Bye. انت وسلطان؟ استاذ ليش ما شغلتني؟ زعلانة انا، دائما نفس الاشخاص تطلعهم بيشتغلوا. طيب بكره خلص نهار الاثنين لإلك. دائما بتقول لي كل اسبوع تقول لي رح اطلعي انت، اطلعي خلص ما تؤذيني. استنى شيل عندي. ولا علب الغداء؟ لا ما تحرم بركي خلاص خلاص.